ورحمة الله إخوتي متابعي الكرام في هذا الدرس، والذي سنتعرف على كيفية معرفة الطقس، أبرز مواقع الطقس لمدينة القاهرة في مصر. ما عليك إلا أن سنضع لك روابط ل5 مواقع. يكون الشرح قصير جدا جدا حتى لا يطيل الفيديو. هذا هو أول موقع، طبعا موقع أوكراني مع محدد بهذا الشكل للقاهرة، هو وباللغة الأوكرانية والروسية 30 31 1 2 3 حسب أيام الأسبوع. بالنسبة لهنا حتلقى هنا درجة حرارة، وهنا الشعور بالحرارة، وهنا نسبة الرطوبة، وهنا اتجاه وسرعة الرياح، وهنا كمية الأمطار. طبعا ما مش لن نشرح طويل الموقع، لكن ما نتصل فيه ستجد ما يهمك. طبعا هذا هو الموقع الثاني خاص بالقاهرة. هذا حتى ولن نشرح، لن يكون الشرح طويل. يوم اللي تفتح أنت بعون الله أبحث أعلمها لك واستكشف بنفسك. طبعا هذا هو الجدول، هذه درجة حرارة، وهذه سرعة الرياح واتجاهها، وهذا معدل كمية الأمطار، وهنا معدل درجة حرارة، وهذه الأيام. طبعا مثلا يوم الأحد يتوقع في هذه الساعة بالضبط حتكون درجة حرارة في أقل من 20، وسرعة الرياح تكون في هذا الاتجاه. طبعا لما يكون من الأسفل إلى أعلى، يعني من الشمال إلى الجنوب. ننتقل إلى الموقع الثالث، وهو هذا الموقع. هذا الموقع ليس موقع طقس، هو موقع طقس لكن هو للإرشيف السنوي. بإمكانك تترجمة إلى العربية، أو إذا كان تملك اللغة الإنجليزية فإنك ستكتشف الكثير منه. المهم عدة نماذج جداول غطاء السحب، كمية الأمطار في كل شهر طبعا معدلها، ومهم عدة نماذج الليل والنهار هنياي. وبالنسبة هنا هذه جميلة جدا، هذه مستوى السعادة. طبعا الوقت، لأن الرطوبة دائما مزعجة في القاهرة، حتكون في أغسطس أكثر شهر مزعجة فيه الرطوبة. مهم عدة نماذج تكتشفها على مهلك، لن نطيل. هذا موقع آخر، درجة حرارة الآن 14 في القاهرة في 12 ربيع الأول. مهم ده الموقع زي ما قلنا، وهذا موقع ثالث تكتشف عليك أنت وليس علي أنا. هذا الموقع الأخير وهو الخامس. نفس الطريقة يعطيك اليوم 30، وفرايدي غدا، الجمعة والسبت والأحد، والتاريخ بنفس الطريقة. هنا سرعة الرياح، وهنا مشمس وظلال، وهنا أقصى درجة حرارة في هذه اللحظة، في أقصى درجة حرارة، وهذه أدنى درجة حرارة، وهنا نسبة الرطوبة. المهم، وهذا التوقيت اللي حاط وضع. المهم هنا في نسبة الأمطار زي ما قلنا لا توجد في القاهرة. هذه عدة نماذج كل يوم. مهم إن أعجبكم الفيديو لا تبخلوا علينا بلايك وسبسكرايب للقناة. جميع الروابط ستجدون أسفل الفيديو بعون الله. نشكركم ونشكر حسن تعاونكم معنا. المواقع هذه زي ما قلنا راح في مواقع، هذه عندنا 5 مواقع. هنا دائما هذه المواقع دقيقة، بإمكانك أن تضيفها بالكامل إلى قائمة المفضلات لديك، لكي تحتاج إليها ما بين الوقت والآخر. دمتم بخير أعزائي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.